تضعني في مواقف لابد أن تستدعي حلا. بالمناسبة أنا لست بشاعر، قد أكتب بعض الأشياء لكن للأسف ليست معي. من حسن الحظ أنني أحضرت بعض القصائد، وبالمناسبة قد احتفلت اليوم مع تلاميذي في مؤسسة بإحياء اليوم العالمي للشعر. من حسن الحظ أني ما زلت أحتفظ ببعض القصائد في حقيبتي. هذه القصائد هي ثلاث قصائد: عيناك غابتان، أنشودة المطر، وقصيدة بيروت، وقصيدة لست أدري. وأنا لست أدري أيهما أقرأ. أنشودة المطر وهي أقربها إلى قلبي. الأولى: ورائحة الغمام. بيروت من تعب ومن ذهب وأندلس وشام، فضة زبد وصايا الأرض في ريش الحمام. وفات سنبلة تشرد نجمة بيني وبين حبيبة بيروت. لم أسمع ذني من قبل ينطق باسم عاشقة تنام على ذني وتنام. من مطر على البحر اكتشفتنا الاسم، من طعم الخريف وبرتقال القادمين من الجنوب. كأننا أسلافنا نأتي إلى بيروت كي نأتي إلى بيروت. من مطر بنينا كوخنا والريح لا تجري فلا نجري. كأن الريح مسمار على الصلصال تحفر قبونا فننام مثل النمل في القبو الصغير. كأننا كنا نغني خلسة بيروتنا خيبتنا بيروتنا نجمتنا. ثبايا نحن في الزمان الرخم، أسلمنا الغزاة إلى أهالينا. فما كدنا نعض الأرض حتى انقد حامينا على الأعراس والذكرى. فوزعنا أغانينا على الحراس، من ملك على عرش إلى ملك على نعش. ثبايا نحن في هذا الزمان الرخو، لم نعثر شبه نهائي سوى دمنا، ولم نعثر على ما يجعل السلطان شعبيا، ولم نعثر على ما يجعل السجان وديا، ولم نعثر على شيء يدل على هويتنا سوى دمنا الذي يتسلق الجدران. خلصة ننشد بيروت خيمتنا، بيروت نجمتنا. شكرا لك.